ما يمكن الا نعبر على الاحساس ديالي بالفرحه، الفرحة العارمه، الفرحة الكبيرة اللي شفناها اليوم واللي الفريق الوطني دخلها على قلوبنا. ما شاء الله عليهم، ما شاء الله. شكرا لك يا الركراكي، شكرا لك مدربنا وليد الركراكي، شكرا لك جزيل الشكر، لانك كنت كتهدل في اللعابه ديالك وكتقول لهم لعبوا باستماته، ويعني ما شفناهمش ارتكبوا الاخطاء وتناولوا البطاقات الصفراء. الحمد لله والشكر لله. بالعكس الخصم تناول جوج بطاقات صفراء وشفنا الاستماته واللعب. الحمد لله والشكر لله. شكرا للحارس، ما يهمكش الهدف اللي تسجل ضدنا، احنا اللي كنشوفوا فيك الشباك اللي خليتيها الحمد لله نظيفة، وخليتيها واستمدتي باش تخليها نظيفة رغم الهدف اللي تسجل. السلام على رسول الله، الى جا سيدنا محمد، الله معجل علي. صراحة فرحانين بالفوز ديال المنتخب المغربي، فرحانين بزاف، فرحه كبيرة، وانت كتشوف المغرب كله فرحان. والحمد لله هذا الماتش هذا فرحونا، وان شاء الله الماتش الجاي ربحوا بشي 3-0 ان شاء الله، وديما الفوز ان شاء الله، وديما مغرب، وان شاء الله غادي يكون الخير ان شاء الله، يديروا شي نتيجة ايجابية في سميتو في الربع وفي النصف ان شاء الله، ويكون خير ان شاء الله. هادشي اللي بغينا، وديما مغرب ديما مغرب. الحمد لله اليوم شرفونا الدراري ديال المنتخب، ربحنا وحنا premiers du groupe، وفرحانين بزاف وتبارك الله عليهم. la stratégie كانت هي هذيك. غنقول تبارك الله عليهم، عطاو فوق المجهود ديالهم، والتشكيله كانت زوينة، وان شاء الله يكون خير. انا من هنا خلوعه. صراحة اليوم المنتخب المغربي كان في واحد المستوى اللي هو عالي بزاف، وتبارك الله عليهم. صراحة خاني التعبير، مهم تبارك الله عليهم. احنا اليوم جد فخورين بالمنتخب المغربي وبهذا المستوى باش لعب اللي كنا متوقعين انه الحمد لله. احنا من الماتش الاول مع بلجيكا كنا عارفين بلي المغرب غادي يتاهل الجولة الثانية، والحمد لله ما خيبناش واخا كنا مخلوعين، ولكن الحمد لله 2-1. احنا فخورين بالنتيجة ديالنا وفخورين بالمنتخب المغربي ديالنا. برافو. كنشكروا المنتخب الوطني على هذا الاداء اللي ادى في وسط الملعب، وكنشكروا وليد الركراكي على التشكيلة والخطه البديلة اللي عطى للمنتخب الوطني، وكنشكروا الجميع الجمهور اللي ساند المنتخب الوطني في قطر، وان شاء الله كنتمناو نجيبوا كاس العالم من قطر لافريقيا، ونفرحوا المغاربة كاملهم، ونفرحوا القارة الافريقية كاملة من الصغير للكبير ان شاء الله. و viva Maroc، ديما مغرب. اش غنقول لهم؟ غنقول لهم شكرا بزاف بزاف بزاف، حيت فرحونا بزاف بزاف بهذا الفوز. وحنا اش غنقول لك، تبارك الله عليهم تبارك الله عليهم تبارك الله عليهم، و vive le Maroc، ديما مغرب، وكنتمناو لهم بحال هذا التألق وكثر في الثمن النهائية. هادشي غنقول.